نشيدا بمدح الرسول حبيبك محمد الله وعيني تسجد إذا قيل أحمد فيا قوم قوموا قياما لأحمد صلى عليك الله يا علم الهدى صلوات الله وسلام عليك يا أيها النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا سيدي يا رسول الله يا حبيبي يا شفيعي يا أبا الزهراء أدركنا يا حبيبي يا رسول الله يا حبيبي أقسامي قلبك أربعون أقسام قلبك أربعون وحروف محمد أربعون فاجعل بكل قسيمة حرفا يطوف ويسجع وفوق كل قسيمة وفوق كل قسيمة الله أكبر تلمع يا عيني والله ما طلعت شمس ولا غربت والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا حبك مقرون بأنفاسي ولا خلوت إلى قوم أحدثهم ولا خلوت إلى قوم أحدثهم إلا أنت حديثي بين جلاسي ولا ذكرتك محزونا ولا فرحا
والله والله لو قدرت على الاتيان، والله لو قدرت على الاتيان جئتكم سعيا على الوجه أو مشيا على الراس. ويا فتى الحي ويا فتى الحي غنيت لي طربا فغنني واسفا من قلبك القاسي. ما لي وللناس كم يلحونني سفها، ديني لنفسي ودين الناس للناس. يا زائر الهمة يا زائر الهمة صد المدينة. يا زائر الهمة اقصد المدينة. نظرة يا رسول الله للمحبين. إني على بابكم يا للمدينة. إني على بابكم يا أهل المدينة. شيري العباية يا الهاشمية، والليلة عندكم عيد يا حبايب.
صبت علي مصائب صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام عد لياليها صبت علي مصائب يا أحبابي لو أنها صبت على الأيام صرنا ليالي انظر لحالي قد حطيت أعمالي قد
بعدها